علي، اليوم 3 points d'importance بالنسبة ل l'Espérance قبل ال trêve هذايا، شنو تقول حسب رايك كيفاش باش يكون بقية ال parcours، خاصة على المستوى المعنوي للاعبين ككل؟ والله le plus important معناها تو اللي قاعدين معناها عاملين dynamique de victoires اللي هي تو معناها 7 matchs de suite. ان شاء الله نكملوا في السلسلة هذيا، ونحن حاطين objectif معناها ناخذ championnat match par match، ومن بعديك ان شاء الله اللي فيه الخير ربي يسهلوا كهو. قبل اللقاء كان فما un excès de confiance من جمهور l'Espérance بالنسبة للقاء هذايا، et ben effectivement 4-1 اليوم ترجي امام الملعب التونسي. والله يمكن جمهور صحيح، خاطر قاعد معناها يعطي فينا ثقه، خاطر نقدموا في مردود ممتاز، زدنا اكدناها. mais احنا بينات بعضنا كل ماتش نهبطوه معناها ديما alertés، معناها الجوارات الكل نحاولوا معناها ناخذوا المنافس، معناها نعطيوه حجمه، ومن بعد sur terrain ما نساوموش. effectivement هكا اللي صار. سعد بقير، il y a une marge de progression بالنسبة لل joueur هذايا، كيفاش تتعاملوا معاه باش يخلي يمكن يعني يقعد les pieds sur terre بقية المشوار في الترجي؟ والله سعد معناها مش joueur كبير، معناها عنده برشا امكانيات قاعد يوري فيها. نحن كصحاب ننصحوه، معناها نحاولوا نحن نكادريو بعضنا الناس الكل، les joueurs cadres زاده نكادريو بعضنا كيما حسين وخليل ولا. الله خويا من حسن لاحسن.